المنظر تاع هذا الساعة كيفاش شباب في الاجهزة تاع ال Android TV ولا ال Box TV. تقدروا تنصبوا هذا التطبيق وتخلوه شغال في المكتب تاعكم، يعطيكم صوره ومنظر شباب. تقدروا تشوفوا الفيديو راهو في القناة تاعي، تدخلوا الفيديو تلقاو شرح مفصل.